يلا ابني، شنو ودي الماي لاخوتك. ان شاء الله، ان شاء الله ما بقى شيء. حيل الله. جواهم الله. جو حيلك، والله حيلك. يابا، شنو هالزحمه؟ ها دللوا، صدق كذب، خدمات الوطن انتو. رحم الله والديكم. دللوا، طول الماي لاخوك. مشكور حبيبي، هاك مصطفى، تعال هاك. حبيب الله يا مشكورين. بس شنو ما قلت لعله يكمل الشاي؟ يابا علو، كملت الشاي. يابا، هو ما شاي، حتى البثل ماكو، لحد تنتظرون لحد ما يجون الامدادات، زين؟ يلا تشربون شاي. هسه عفونا من موضوع الشاي شباب، شفتوا، انتبهتوا الشغلة لو لا؟ المكان اللي قدامنا كله هدوء وصار لهم 3 ايام ما هاجمين علينا، فانا ان شاء الله اشتم ريحه النصر قريبه. ان شاء الله، بحيل الله. ان شاء الله، بحيل الله. امين. وين؟ امين. يلا شباب، شوية دير بالكم على المكان، زين؟ انا راح اخذ شوية انام وارجع. بس تشوف لنا الشاي. يلا هسه الشاي، هسه راح اخابر على الولد. هاي الشبكة انا كلش ضعيفة، والله تعبت. هاي جبت حبايتين. الو، ها حبيبتي، شلونك؟ شخبارك؟ امورك؟ زين الحمد لله. جهال شلونهم؟ حجية، الحج شلونه؟ الحمد لله، الحمد لله. والله احنا ان شاء الله هاي الايام ما بقى شيء ان شاء الله. حيل الله واهل البيت. ان شاء الله، ان شاء الله. دير بالك على الجهال. ان شاء الله، ان شاء الله. حبيبتي اعذريني، ترى الشبكة كلش ضعيفة لان الابراج كلها انضربت. يعني هسه قوة قوة حصلتك. لان الشبكة ما كلش تعبانة هنا. يلا تمام، هسه انا بس يصير عندي مجال اتصل بيك. تمام عمري، تمام. يلا bye bye. الو، الله يساعدك حجية، شلونك يمه؟ شلون زينه؟ شو اخبارك؟ بعد قلبي يمه، فدوى اروح لك. حج شلونه؟ والله نعمه، بخير يمه، اطمئن، ان شاء الله ماكو شيء، ان شاء الله يومين وراجعين. بعد قلبي يمه، الله يسلمك. ان شاء الله يمه، ان شاء الله. فدوى اروح لك. اهم شيء غراض مال عرس حضريهن ان شاء الله يمه، فدوى اروح لك. سلمي لنا على الحجي ان شاء الله، ان شاء الله. ها مصطفى. عليك. خوفا حصلت انت مرته غير شبكة عندك عمي، انت مبخت. بس والله ضعيفة، والله شو اسوي؟ إيه عمي، انت حصل الشبكة. شاء الله. حكيت يمك؟ ان شاء الله حجي. عرسك بعد يومين. بعد يومين. تدري شو يبش لك؟ شبك؟ الرئيس وربعه زفونا. يا ولد، المرتدين وصلوا هنا الصبح، انا وابني طيناهم ماي، ثانيين الولد بس يقصفوهم ونهجم. الرئيس وربعه يزفونا، والله. مع قلبك. الا اسوي لك احلى عرس. يلا okay، قصفوا، تكبير. مجدي، ايوه.